14 جائزة يوميا راح تتوزع حق أهالي سلطنة عمان. هذه رحلة مبادرة من دار مجرة وفريندي موبايل وأوما بار بمناسبة اليوم الوطني. راح تكون رحلة حول السلطنة لمدة 20 يوم، وراح تتوزع 14 جائزة يوميا في كل ولاية احنا راح نكون موجودين فيها. شنو القصة؟ راح أقول لكم. من هني عاد بدأت انطلاقتنا إلى رحلة حول السلطنة، مبادرة وطنية بمناسبة اليوم الوطني المجيد لسلطنة عمان، ونشوف أهالي السلطنة عن قرب. راح نبدأ من مسندم وختامها في مسقط، راح نروح تقريبا الباطنة والظاهرة والداخلية والشرقية. عمان تستاهل والكويتي عماني.